بصح demandيت حاجه ونعاود ن demandيها اليوم على المباشر، نقولها لك واش demandيت، واللي جاو مورايا داوها. واش demandيت؟ قلت لهم خلاص ال maintien، ديروا لنا قصعه طعام في un des villages، les plus beaux villages اللي نشوفوه في التلفزيون. حاب ن découvrir village في تيزي وزو. demandيت قصعه طعام باللحم، قالوا لي والله ماني نضحك، والله ما نجم نضحك معاك، غير fromage والله ما كليتو. قلت لهم حبيت découvrir un village تاع تيزي وزو نشوفوه غير في التلفزيون، les villages. قالوا لي اه. جاو مورايا القور، جاو مورايا القور، طلعوهم كلاو طعام وداروا لهم برنوس، وعندي les preuves نقول لك. طلعوهم وشافوا ال village وكلاو وداروا لهم برنوس. وانت يا parce que اسمك بوزيدي تسكن في الجزائر. انا نقول اليوم، نعاود نقول لكم يا الشعب، ما نزيدش نقول فلان والفلان. انا نكمل الماتش تاع ال CRB، انا في الطوموبيل ونعرض روحي ونروح نريح مع العجايز الشيوخ وكذا وليه، ونعرض روحي، ça va، وما دير لي برنوس ما. انا نطلع ناكل طعام وندقدق في كاش عرس. راني نقولها لك والله غير بقات في قلبي.